بهلا كلمة طيب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوسرا كلمة شهادة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تیسرا کلمہ تمجید. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا چوتھا کلمہ توحید. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. پانچواں کلمہ استغفار. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا او علانية واتوب الیہ من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چھٹا کلمہ رد کفر. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول
محمد رسول.